بارك الله فيك. يعني اللي وقع اليوم هو اختطاف للأستاذ راشد غنوشي من منزله بطريقة ما تنجم تعملها كان ديكتاتوريات، لأنه الأستاذ راشد غنوشي عنده برشا تحقيقات حضر لها وبشكل طوعي وما عنده حتى مشكل إذا يستدعى يمشي، ما ثم حتى مبرر باش يقع النزول إلى منزله إلى بيته في شكل متاع غزو واختطاف. هذا اللي وقع للأسف. بالطبع ما زلنا سننتظر المباراة الواهية للسلطة، لأن نقول واهية مسبقا لأنها اعتقلت سياسيين عندهم أكثر من شهرين، وإما بدون مباراة وما تنجمش تقولها أصلا ما عندهاش مباراة ولا مباراة واهية متاع مؤامرة أو شيء من هذا القبيل، مما يندى له الجبيل من الحقيقة، لأنه كلام ملقى على عواهنه هكاك ما عليه حتى دليل. ولكن في الأثناء حركة النهضة ستناضل من أجل إطلاق سراح مش فقط الأستاذ راشد، سراح كل المعتقلين السياسيين اللي تعرضوا للمظلمة فقط لأنهم قالوا لا للانقلاب، فقط لأنهم رفعوا أصواتهم للتنديد بالممارسات اللا إنسانية، بالممارسات المعتادة على حقوق الناس، على حقوق المواطنين. هذا طالما تم هذه الممارسات نحن سنبقى نناضل بحضور الأستاذ راشد ولا بغيابه كيف كيف.